بكم يا جماعه فيديو جديد، والنهارده انا هلعب لعبه this or that او ليها مسمى التاني اللي هو would you rather. وعندي already اختي ورا الكاميرا وهي هتحاول تسالني الاسئله وانا هحاول بقى ان انا اختار اختيار من الاختيارين اللي هي هتقوله. انتوا مهتمين stick around ويلا نشوف. تفضلي ان يكون عندك منزل آلي بالكامل او سيارة ذاتية القيادة؟ اكيد منزل آلي، يعني قاعده برضع كده والمكنسه تكنس والطباخه تطبخ، قاعده على سرير بقى ومش قادره بقى اخرج بره بنفسي، السرير بقى يطلعني بره الصاله وكده. ان انت تكوني غير مرئية تماما ليوم كامل، يعني ما بتشافش invisible يعني، او تكوني قادرة على الطيران ليوم واحد. انا كده كده invisible مع نفسي، يعني انا كده كده اصلا محدش بيلاحظ وجودي كتير، يعني انا وجودي خفيف اصلا، فكنت بتقل على الناس كتير وكده فمحدش بيلاحظني كتير، فاختار طبعا ان انا اطير ليوم واحد. انتوا متخيلين لو انا بطير يوم واحد انا اصلا مش هكون موجوده في مصر، انا هعبر الحدود او هكون في اي بلد تانية يعني عامه، وبعد كده بقى هستيك there ومش هرجع تاني خالص، فاختار طبعا طيران يوم واحد، يعني اكيد. لو خيروكي السفر حول العالم لمدة سنة، طبعا مع يعني الفلوس هتبقى مدفوعة كلها اللي انت كنت هتصرفيها، او الحصول على او يكون معاكي 40,000 دولار اللي تصرفيها على اي حاجة انت عايزاها. 40,000 دولار وهخصص جزء منهم وهسافر بيهم العالم برضه، فاللي هو على الاقل لما مثلا اروح بلد ومش معايا فلوس اكيد مش عارفه اعمل شوبينج، مش هشتري اي حاجه انا نفسي فيها، مش هروح احضر مثلا كونسرتس، يعني انا عايزه احضر كونسرت لهاري ستايلز مثلا، فمش هيبقى عندي الفرصه ان انا اروح احضر كونسرت لهاري ستايلز ومعيش فلوس، بس انا في بلده، فانتوا متخيلين المعاناه اللي انا هعانيها. فطبعا 40,000 دولار يعني، وبعد كده هخصص جزء منهم ان انا اعمل سياحه بقى، عندي الفرصه ان اعمل كل حاجه، شوبينج بقى واكل في المطاعم، اقابل ناس جديده، ابات في فندق وكده، انما اروح بقى يعني التيكتس كلها مدفوعه وكده وبس، لا اعتقد، الا بقى لو انا فاهمه السؤال غلط. اننا على السؤال بعد موف اون جو. لو خيروكي ان الناس يخافوا منك او يعني الناس تحبك؟ يخافوا مني رهبه يعني؟ لا، يخافوا منك. ايوه يخافوا مني عشان انا بقى عندي رهبه، يعني انا بقى يعني فاهمه مسيطره بقى ودوميننت وكاني بقى فيلن بقى وكده، صح؟ هو السؤال مش موضح كده بس اكيد دي نيته، يعني اكيد ده الهدف من وراه، هو اكيد الهدف، اكيد محبوبه يا جدعان من الناس كلها، اكيد ده الحب الناس ده بجد نعمه، انتوا مش حاجه حب الناس ده اكيد. انا تخيلي كده عندك شعب كامل الناس ده الناس، تخيلوا اصلا فكره ان انا يبقى عندي ناس بتحبني، لو انا مثلا في واحد انا ما بحبوش او واحد مثلا عمل لي حاجه وانا بقى المفروض ان انا اتيك ماي ريفنج، انت متخيله لو الناس اللي بتحبني دي امرتهم بقى ان هم مثلا يضايقوا الشخص ده، انت متخيله الناس اللي بتحبني دي هتعمل ايه؟ او انا مثلا مفلسه، ايوه وفلوس كتير، متخيله لو انا خدت من كل واحد بس 3 جنيه او 2 جنيه هيبقى معايا قد ايه؟ يا لهوي اوه ماي جاد كتير. انت متخيله الفكره؟ ايوه عارفه، انا كنت مكانك، يعني في ناس كتيره بتتمنى حب الناس والله. الناس كتير دي يا جماعه، وخصوصا لو هم بيحبوك وانت بتحبهم. أيوة. بجد اكيد طبعا. يا ان انت تقضي سنه بحالها على كوكب المريخ لوحدك او تعملي حفله جزيره مائيه مع اصحابك بقى واصدقائك وكله. هو فكره ان انا اروح المارس اللي هو المريخ طبعا فكره فينومينال، اكيد فكره يعني فينومينال. انا بصراحه مش شايفه انها كده. استني، انا لسه على فكره لسه ما اخترتش اساسا، انا بناقش الفكره، انا لسه ما اخترتش. انا بخاف من الفضاء. ما اخترتش فكره الفضاء، ان انا اكتشف السبيس بنفسي، وفكره ان انا اروح كوكب تاني اصلا. ثانيه واحده، انا اروح كوكب تاني مختلف عن كوكب الارض وانا اكتشف بقى كل حاجه فيه، الصخور اللي فيه واصلا عامل ازاي، والسطح بتاعه والغلاف الجوي بتاعه وكل حاجه فيه، فكره فينومينال انتوا مش متخيلين. بس برضه في يعني at the end of the day هكون لوحدي ومش هلاقي حد ان انا اشارك معاه اصلا، اكيد مفيش جاذبيه ان اخد بقى سيلفيز كده، اكيد يعني it's not allowed there، فهبقى لوحدي وهبقى حسب الوحده، فيعني it's pointless at the end of the day. اكيد انا اختار ايه؟ الجزيره اللي فيها صحابي بقى، نقعد نهيص بقى ونضحك وناخد صور مع بعض ونعمل ميموريز جميله.
على الرغم ان المارس حلو بس انا هختار الجزيره يعني. بصراحه نفسي يعني احلى حاجه اصلا انك تعملي احتفال مع اصحابك في جزيره اكيد مائيه. اكيد yeah for sure. كان نفسي الاسئله تجيلي انا. طب يلا تسجل انا. اوكي هقعدك معايا المره الجايه. اوكي تتكلمي 10 لغات اجنبيه. ماشي. هو اللي بيتكلم لغات اجنبيه 10 لغات اجنبيه يكون ناجح في حياته كده. الابيليتي ان انت تتكلمي حيوانات وفي شخص مضايقك وانت عايزه ايوه وانت عايزه تنتبهي من الشخص ده. انت عارفه لو انت سلطتي كام قطه على كام كلب على كام سلحفه، بالذات الطيور بجد، اصل ممكن الناس يجوا ماسكوا من قفاه ومطيروا. فانت متخيله الفرصه او أيوة. اللي انت ممكن يكون عندك لو انت كلمتي حيوانات او عندك الفرصه ويقعدوا بقى يعني مثلا انت ايه ممكن يبقى عندك نمله اصلا في البيت، مش عارفه الفكره ايه الديسكاستنج ده، بس انت ممكن تبقى قاعده ما بتعمليش حاجه وعندك بقى نمل وكده، فانت ممكن اصلا تخليهم مثلا يتجمعوا كده ويروحوا يجيبوا لك الاكل وييجوا، فاهمه؟ او انت مثلا زعلانه وعاوزه حد يطبطب عليكي بس انت حاسه انت حاسه انت عندك كرنج من حد يطبطب عليكي من البني ادمين، وتطلبي من الكلب اللي هو yeah for sure. اوكي ان انت تمشي حافيه لابسه حافيه اوكي barefoot يعني في الحمام نام ولا Look at this dude. اوكي في كل حالتنا هتسمم يعني، سواء ده هيجيلي بلهارسيا والتانية هتسمم، بس يعني مش عايز اروح المستشفى، حافيه في الحمام وربنا بقى قدرني على القرف اللي هيحصل بقى. انك تكوني الهيرو اللي هو I get it اصبري ماشي. انقذ البنت، انقذ بنت عامه يعني، انا هيرو بنقذ بنت، ولا الشرير اللي عايز يسيطر على العالم؟ اكيد الشرير اللي عايز يسيطر على العالم. والله العظيم كنت حاسه انك هتختاري كده. عارفه ليه؟ عامه الفيلنز اللي هم موجودين في السيريز او الموفيز بيكونوا اقسم بالله كاريزماتيك بطريقه، بيكون عندهم كاريزما، ويا سلام بقى لو الفيلن دمه خفيف، واصلا الناس بتحب الفيلن اكتر من الهيرو لو هو عنده كاريزما، اكتر الفيلن. جاستن بيبر بس ماشي، ولا اريانا جراندي فقط لبقيه حياتك؟ يعني جاستن بيبر اكيد، جاستن بيبر. انا بحب اغاني جاستن بيبر اكتر من اريانا جراندي، انا بحبهم هما الاثنين، ولو في كولاب بينهم هما الاثنين بحبه جدا، اختار جاستن بيبر. ويا سلام بقى لو هاري ستايلز، يا سلام بقى لو ذا ويكند، لو اركتيك مونكيز. ان انت تكوني انسانه وحيده او وحيدة الاب والام، ولا يكون عندك 10 اخوات؟ 10 اخوات يا جدعان، تخيلي لو عندك 10 اخوات، يبقى مثلا في اللي هو بيجو along معاكي، وفي اللي بيجي around معاكي، وفي اللي هو يعني انتوا مش بتجي along so much زي التانيين، فانت ممكن تختاري بقى منهم الشخص اللي انت بقى تخرجي معاه على طول، او تختاري مثلا 3 منهم يرافقوكي على طول. في منهم توائم، ماشي تعالي نفترض ان هو في توائم منهم، وزي نفترض توائم ولا يعني توأمي انا ولا توأم ماما؟ هما مين؟ يا اخواتي triplets او twins، اكيد 10 اخوات يا جدعان. نعمه لو احنا قادرين نصرف عليهم، مش قادرين نصرف عليهم مش هنخلف، اوكي مش هنخلف. لو خيروكي ان حد يقرا مذكراتك اليوميه او حد يقرا رسائلك النصيه او الشخصيه؟ لا مذكراتي، مش ينفع يقرا رسائل النصيه. حتى مذكراتك اللي هي اسرارك No, because they are personal as hell. They are personal as hell. فاختار ان هم يقروا اليوميات. اي نعم هم كرنج شويه اليوميات بتاعتي، بس يعني كل حاجه دي يعني تعبر عن افكاري في الاول وفي الاخر، و what I'm going through, what I'm feeling، بتعبر عن كل الحاجات دي. فالرسائل بقى مش هينفع يبقى فيها حاجات inappropriate with my friends. I mean in like a negative way. No. I mean it's like there is a little bit swearing. Okay. اخر سؤال معانا يا جماعه مع بعض، كان فيديو حلو قوي. اوكي لو خلوكي ان انت يكون عندك ابهات او What? Whoa! Stop! What do you mean? What do you mean my fathers? Are they gay?
Whoa, stop there. Stop there. Do not continue. Get the intention behind the question. This question is so spooky. يلا كملي. لو خيروكي انت يكون عندك اب فضولي او اب صارم. فضولي؟ عايز يعرف كل حاجه عنك، كل حاجه بتعملي ايه ورايحه فين I mean it's kind of cute to have a curious father, but at the same time I can't have a strict father because I like freedom. اللي هو الفضولي عادي ممكن اقول له اللي بيحصل لو هو عاوز يعرف يعني، لكن اب strict وكده متعودش على كده الصراحه، لان بابايا بيحب ان انا يكون عندي نفس الحريه وكده، فانا I appreciate this a lot. فبس كده بس يا جماعه، وده كان فيديو النهارده. فلو عجبكم اعملوا سبسكرايب، اعملوا لايك، وما تنسوش تعملوا كومنت تقولوا ايه رايكم في الفيديو ده. وده اليوزر نيم بتاع الانستجرام بتاعي، هنزل لكم اللينك في الديسكربشن بوكس. ما تنسوش to go there وتعملوا فولو، علشان ده الطريقه الوحيده اللي انا اقدر اكوميونيكيت with you. فباي باي.